قول لي يا شوقي، اخبار ام جميله ايه؟ صحيت من النوم لقيت الفلوس على صدرها قاعده ترقص وتقول العفاريت حنوا عليا ورجعوا لي فلوسي. وانت شفت الفلوس دي يا شوقي؟ شفتها، وبصراحه كنت اتخوتني كمان. يبقى اتخوت انت كمان زيها، لان الفلوس دي انا اللي مديها للحمار اللي جاي هناك ده علشان يديها تصرف منها. ما انا لقيتها نعصانه في الطل جربت ابو الحامد، خفت اصحيها تنفزع، رميت عليها الفلوس قلت يمكن تصحى، لما فضلت نعسانه هملتها ومشيت. عشان كده بتقول ان العفريت هم اللي هيرجعوا الفلوس؟ يبقى تروح لها يا شوقي انت الفراج، خدها على بيتك يا فراج وقعدها مع مرتك، هي برضك حماتي وممكن اتعاير بيها. بصراحة يا كبير اللي حصل معها يجنن اي حد، كانت في سابع سماء بقت في سابع ارض. تستاهل، وانت كمان تستاهل. عارف ليه؟ عشان قويت قلبها وخليتها تعرضني، وانا اللي عرضني او يقف قدامي اقطع له راسه حتى لو كان مناع ولد حسان. انا عارفه ان فيكم واحد قلبه حنين علي بيحبني، هو اللي رمالي الفلوس دي، بس الفلوس دول هما مش كفايه مش كفايه، انا ورايا جواز وجهاز، اكيد اللي رمالي الفلوس دي عفريت جوزي دياب، هو اللي قلبه عليا وبيحبني. قول لهم يا دياب، قول لهم يرجعوا لي فلوسي وما يخافوا منك. هو اللي كان عايش سابع بين البني ادمين اكيد عفريته سبع وسط العفاريت. قول لهم يا دياب يرجعوا لي فلوسي، دول مش كفايه، قول لهم هم هيخافوا منك. فهمني يا دياب فهمني، وافتح حجري ويحتفوا لي كم رزمه ان شاء الله نصهم. اخسى عليك، اخسى عليك يا دياب، استخسرت النص في مرضك حبيبتك. طب قول لهم يرموا لي كم رزمه موجد، واني انا هرقص لك رقصه من بتوع زمان، فاكرهم يا دياب؟ فاكر لما كنت بتجيني في بيتي وانا احياني منك؟ كنت دياب دياب. قول لهم يا دياب، قول لهم يرجعوا لي الفلوس، قول لهم يا دياب انا هرقص لك رقصه من بتوع زمان، قول لهم يا دياب انا هرقص لك يا دياب. وكنت انت، بقول لك يا دياب اياك تخلي عفريت غريب يبص علي يا دياب. قول لهم يرجعوا لي الفلوس، قول لهم يرجعوا لي الفلوس يا دياب، واني هرقص لك رقصة من بتوع زمان دياب. يعني منك فلوسي يا دياب، فلوسي دياب. عايزة الفلوس يا دياب، فلوسي. يا ليل يا سودي، تبي انها اتخوتت ولا ايه؟ اصبر يا شوقي، نشوفها هتقلع لحد فين. استحي يا فراج، دي حماس الكبير، يعني فضيح علينا وتكبرنا. فلوس انت يا وليه مخنوله، فلوس يا دياب. تعمل ايه عندك؟ فلوس بعده واحدة وبترقص لجوزها، مالكم ومالي؟ جوزك ايه؟ جوزك مات يا مخلولة. بعده حشهم عني يا دياب. دياب خدها يا فرحة. حشهم عني، حشهم عني يا دياب. فضحتينا غطي غطي. مالكم ومال؟ الله حملوه. ايه مخلوله؟ ايه مخلوله؟ جوالك ايه يا وليه؟ هرقص لدياب، دياب مين؟ دياب مات. مالكم ومالي؟ هرقص لدياب. خش جوا يا وليه مخلوله، خش جوا، امشي عند التوهوه. بقول لك ايه؟
كل واحد يروح على بيته، واللي هيجيب سيرة باللي حصل الوقت على لسانه. يلا غوروا انسى بخدمة تانية يا كبير. كبير؟ كبير ايه بعد الفضيحة دي؟ احمد ربنا يا كبير لحقناها قبل ما تقلع مرض ترقص العفاريت. كنتوا قتلتوها ولا كنتوا دفنتوها على التراب؟ كان هيداري فضيحتنا. عندك اقتلها بيدك واحنا ندفنها. بعد ايه؟ بعد ما فضحنا واللي كان كان. اسمعوا نبهوا الناس، اللي هيجيب سيرة حماتي ويمين بالله لكون قطعوا لسانه. يلا غور انت وهو غور. امرك يا كبير، امرك يا كبير. هي بلات خوت. همام تعال يا همام تعال. الله يخرب بيت ابوك، انت بتعملي ايه يا ولية مخلول انت؟ اسطري لحمك اسطري يا جميله. انت اطلين تعالي شوف امك بتعمل ايه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يجيد ابو اللي يعرفك يا شيخه.